مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من امام المركز الرئيسي للتذاكر بعد التاهل التاريخي الذي حققه المنتخب المغربي. الجماهير المغربية هنا متواجدة بقطر تجد نفسها امام ازمة تذاكر، فبعد ما ضحت بالغالي والنفيس هنا كتجد راسها تذاكر باثمنه خيالية. معايا جماهير مغربية هنا اللي غتوضح لنا الامر. اخي، كيفاش شتي التذاكر اليوم وكيفاش شتي السوق السوداء اللي رفعت التذاكر باثمنه خيالية؟ خويا، اليوم كما كيقولوا السوق السوداء ملتهبه، ولا ما بقاش هذا ticket ديال المنتخب، هذا ولا ticket ذهبي، ولا يمكن كاع نقولوا دابا غيولي بواحد شوية غيولي المازي، يعني diamant، هذا ولا un ticket diamant هذا، لان ال ticket البارح كان وصل في السوق السوداء 550 دولار، ولا زاد طلع 700 دولار اليوم، وطلع دابا في ال deuxième main 800 دولار، ال troisième main 1000 دولار. واه ماشي معقول يا اخي، انا اضطريت نشري ال ticket لولدي ب 800 دولار، ب 800 دولار الولد ديالي باش يدخل لل terrain. donc ماشي normal اخويا، ماشي normal هادشي هذا. الماتش ديال بلجيكا، المغرب مع بلجيكا، خديته لولدي تا هو، لان ما كنتش عارف بان راه غنمشيو مزيان، خديت لولدي ب 4000 درهم، ب 4000 درهم باش خديت ال ticket ديالو. donc هادشي ماشي معقول يا اخي. على الاقل انا كنظن لو كان الجامعة كاع اولا بعدا واحد الحاجه، terrain صغيور صغير واحد الرجل، ملي شافوا هذا الجمهور الحمد لله اللي تبع المنتخب المغربي والاصداء ديال النشيد الوطني هزات الدوحه، انا ما نقولش هزات الملعب ديال هذا، هزات الدوحه، الدوحة تهزات بالجمهور المغربي، وفهموا يعني الرسالة كانت واضحة من الجالية المغربية ومن الجمهور المغربي ان ال terrain خصو يكبر. ما كاين حتى شي مشكل خويا، عندنا الحمد لله المغرب تقدم وكان هو الاول، donc نعطيوهم واحد ال terrain ديال 60000 ولا 70000. الجماهير الارجنتينية فين هي؟ وروني الجماهير الارجنتينية، ما كايناش. علاش 90000 متفرج؟ الا شي واحد جا وما عندوش هو اللي كيجي للسوق السوداء. حنا اضطرينا 90%، 90% في السوق السوداء، عندنا 90%. الناس في المغرب كيعيطوا لنا كيقولوا شريو لنا ال billet، وحنا كنقول لهم الله يودي حنا ما عندناش ال billet، راه حنا ما عندناش ال billet يا اخوان. ودابا قال لك غيجيبوا الطيارات، واللي غيقدر يجي في الى تقدم سميتو ال quart de finale غيديروا غير ال ticket ديال الطيارة غيكون مجاني اذا كان عنده المدخل دخل الملعب. يا اخي، الان انا كنقول لكم، كنقول للجامعه، راه ال ticket ديال ال quart de finale الان راه 2000، 2500، والمغرب باقي ما تاهلش، باقي ما تاهلش، وراه بداو كيتباعوا في هاد ديال واحد. لو كان يدير الاخ ديالك الصورة على السوق كي دايرة، راه وصل ل 2500 دولار. donc انا كيبان لي احسن حل اللي كانت ديروا لها الجامعة تجيب هذيك نعطيو 2500 ticket للمغرب ونعطيو 2500 sur place، ونجيبوا هذيك 2000 نديروا drapeau مغربي في ال centre ديال التذاكر ديال الفيفا اللي légal، نديروه تما ونعلقوا ال drapeau ديال المغرب، واللي عنده passeport خضر يعطيه هذا، واللي من الجالية المغربية الاسم ديالو المولد ديالو راه باين بانه مغربي غنعطيو له ال ticket ديالو، والناس الاسبانيين نعطيوهم ال ticket ديالهم، يكون كل الامور واضحه. اما باش تجيو ديروا لنا هذه الفوضى هذه واش كيقولوا الا كانوا الفوضى راه هي هذه الفوضى، الا بغاو الفوضى وما واش بغاو هذا التمثيل الحسن اللي بينا المغاربة اللي بينوه الحمد لله في ال terrain ديال واللي خداو علينا نظره مزيانه، والنظافة في الملاعب ديالنا الحمد لله كانت انظف ملاعب بالمبادرات ديال الاخوان ديال اليوتيوب وداك الشيء، دارنا نظفنا الملاعب وكل شيء. ولكن الا بغاو باش نكملوها يكون ختامه مسك، ماشي نديروا الفوضى عاوتاني. اش كيقولوا الدراري دابا؟ ملي غتقول لواحد الدري billet ب 8000 درهم ولا ب 10000 درهم، وراه كضطر منه انه يفرع هذاك الباب ويدخل ويهجم على ديك الشرطي ولا هذاك الانسان مسكين اللي غيكون في هذاك الباب. لا، هذه فوضى غتولي، وغنديو واحد النظرة سيئه على الجمهور المغربي، لانه غا كاين الكاميرات العالم، واسبانيا غترصد وكل شيء غيترصد، الجمهور الاسباني غيكون ياخذوا علينا صوره ماشي مزيانه. الله يجازيكم بخير، يكون هذا التنظيم ما كاين حتى شي مشكل. سي القجع الله يعمرها دار، وراه ولد الشعب وكيفهم الشعب، راه كيفهم الشعب، خاصو يفهم هذه المسالة هذه. ما خسر والو، غتعطوني 5000، حلوا لي الله يرجع لك واحد la fenêtre هنايا في المركز ديال الفيفا، كنطلبش انا يحلوا في شي اوتيل ولا شي حاجه، مركز الفيفا، المغاربه، drapeau مغربي، عندك اخويا passeport خضر oui دخل، عندك اخويا مني خلق فاس وجده طنجه. المغرب من طنجه للقويره. السيد بانه مغربي بالبطاقه الوطنية كما قال الاخ، لانها ما كتبدلش. مغاربه، نحطوا البطاقة الوطنية وندخلوا، الله يخليك، ناخذوا التيكيات ديالنا في امان الله وحفظه، نكون داكشي حضاري ومتقدم. اما هذا الكلام هذا وهذه الشوشره هذه ديال كاين 5000، كاين 6000، كاين 7000 وما كاين والو. انا وريني واحد، الا انا شريت البي شريته في marché noir، انا شريت ال billet ب marché، كنقولها لكم. ودابا ملي شافوا الاذاعة صافي خلاص، ما بقاوش بغاو يبيعوا لينا، سدوا صحاب ال marché noir. كي شافونا بدينا ناخذوا، بدات الاذاعة ديالنا كتنوض، ودابا والله ما يهضروا معانا. غتقول له المغرب، يقول لك ما كاينش كاع، zéro. غيخليونا نحماقوا باش ناخذوه ب 3000 دولار، الله اعلم. donc الله يجازيكم بخير، حلوا لنا واحد النافذة هنايا في المركز ديال ال collection ديال ال centre ديال ال ticket ديال الفيفا، ما كاين حتى شي مشكل. سميتو عالم مغربي، انسان كيهضر بالعربية فرنساويه بديك الشيء ما بغيتي، وهي يفرقوا علينا ديك 5000 ticket عن طريق الفيفا. وحنا الناس راه ماشي طالبينكم نقول لكم عطيونا فابور ولا عطيونا ساعدونا ولا هادو، خاصهم يكونوا يديروها المشجعين وكلشي خصهم يديروها. ما قلنا ما كاين حتى شي مشكل، نخلصوا فلوسنا سيدي، نجيو نخلصوا، ولكن نظيفين نضاف ويخلونا. اصلا الكراء هنا في هاد الدوحة ما كاينش اصلا، الاوتيلات غالية جدا لان العائلات ديال الجواره جابوا معاهم العائلات ديالهم، دوك الاوتيلات عمرو كاملين، top عامرين. ماشي معقول هذا الشيء هذا. الله يجازيكم بخير، نديروا ديك الشيء حضاري، يحلوا لنا وناخذوا نقتنيو حنا التذاكر ديالنا بواحد الطريقة حضاريه، وغيكون الامور كلها، وغياخذوا علينا نظره مزيانه العرب وياخذوا علينا نظره مزيانه الاوروبيين وكل شيء. والفيفا غتاخذ بان غتخلي في النظر ديالها بان الجمهور المغربي جمهور حضاري، جمهور ممتاز، جمهور من الطراز الرفيع. وهذا الشيء اللي بغينا نخليوه. راه كنزعزعوا الملاعب، الملاعب ولات كتزعزع كتزعزع. donc الله يخليكم وما تزعزعوش لينا حنا الشعور ديالنا، انتم نزعزعوا الملاعب وانتم تزعزعوا لنا الشعور ديالنا بهذه الطريقة اللي درتوا. الله يجزيكم وشكرا بارك الله. باش ما يكونش تلاعب في التذاكر، يديروا عندي واحد الفكرة بانهم يديروا بتقديم جواز مغربي ولا بطاقة تعريف وطنيه، ويكون واحد عنده الحق في واحد، اللي جاي معاه ولده الحاجة يقدر ياخذ معاه، comme ça ما يكونش تلاعب، ما يكونش هذا ال marché noir، parce que راه هادشي خيالي. ومن هذا المنبر تنقول الناس اللي جايين من المغرب باش يدبر على البي هنا بلا ما يعذب راسو، ولا بغى يجي يحضر الاحتفالات وهاد les festivités ديال ال Coupe du monde، c'est possible. اما باش يجي ويجي معول 100% بانه غادي يدخل ال terrain، راه 90% ما غاديش يدخل. التدخل ديال الجامعة ويكون داكشي منظم باش يفرحوا الناس. وحظ سعيد المغرب وبالرباح ان شاء الله. بعد ما جيتي لقطر تحديتي مجموعة من الاكراهات وجيتي هنا تشجع المنتخب الوطني، كتلقى راسك امام ازمة حقيقية وازمة تذاكر في دور 16. تكلمنا على الصعوبات اللي لقيتي. خويا، شو بغيت نقول لك، حنا دابا واحد المجموعة ديال المشجعين وتقريبا كاع الجماهير دابا راه انت تشوفوا من نهار بدات البطولة ديال كاس العالم، راه كاينه واحد 45 الف ديال الجمهور ديال سميتو الجمهور المغربي. راه كما قال الاخ، راه اي مقابله تتلقى فيها 45 الف ديال الجمهور. راه ما كاينش جمهور واحد اخر اللي كاين اللي تيلعب سميتو اللي تيلعبوا معنا دوك المنتخبات، يلاه تتلقى واحد 1000 ولا هي 1500 ديال الجمهور ديالهم. ال terrain كله تتلقاه الجمهور المغربي، راه كلشي حمر، والنشيد الوطني راه تيبين كلشي. لان علاش؟ واش هاد الناس حنا بينا نعرفوا واش هاد الناس الفيفا، حنا راه عارفين الفيفا الناس المسؤولة ما تتحملش العرب، وعارفين المنتوج الكروي ديالهم اللي هو العالمي هو الصبليون. عارفين، راه شتي في 2018 كما دارت معنا الفيفا، les arbitres راه تعداو عندنا حنايا. لان علاش؟ هما خصهم يوصلوا واحد المنتوج ديالهم ديال سميتو الكروي ديال الصبليون، ديال دوله ديال الصبليون. المنتخب ديال الصبليون خصو يدوز باش ما، لان حنا طالبوا من الناس المسؤولة ومن رئيس الجامعة خصوصا اللي تيسال على الرياضة اللي هو مشكور سي فوزي القجع الداخل، والسيد الوزير ديال التربية الوطنية وديال التعليم وديال سميتو ديال الرياضة تا هو يتداخل السي شكيب بن موسى، والسيد السفير. هاد الثلاثة هادو اللي تيمثلوا البلاد خصهم يتدخلوا ويديروا واحد الاجتماع، يصيفطوا رسالة للفيفا ويديروا معاهم واحد الاجتماع. راه ما بقى دابا والو الماتش، باقي واحد 48 ساعه، لان الجمهور راه دابا كاينه تقريبا واحد 30 الف ديال الجمهور ما عندها حتى ورقه. وعباد الله كن على يقين يا اخي، راه نهار المقابلة راه غادي يديروا شي حاجه، لان راه حنا كمغاربه راه تطلعوا غير بشوي بشوي بشوي، دمنا سخون كما، وخصوصا الا كانت لعبه المنتخب الوطني، منين تيطلق ال centre راه تتولي فينا واحد 10000 واط ولا هي 100000 واط. ضروري راه اللي قدامنا ديك الساعة نضربوه ولا المهم وحنا تنعرفوه هو ندخلوا للملعب. خصنا. خصنا ندخلوا للملعب. وهاد الناس هادو راه حتى شي واحد ما راضي بشي واحد، الناس جاية من احياء العالم كله مغاربة اللي هما مشكورين. الناس راه مكرفصه، اول حاجة مكرفصه كما قال الاخ سميتو في المعيشة، مكرفصين في السكن لان السكن غالي والمعيشه هنا غالية، ورغم ذلك بالوطنيه وبالحب الوطنية وبالغيره ديال الملك والغيرة ديال البلاد ديالهم وديال القميص ديالهم تيتقاتلوا وبقاو هنا. لان المخير الا ما كانش ناوي بالله المنتخب الوطني باش سميتو دوز للدور الثاني، اللي هما مشكورين كلاعبين وكطاقم تقني. تنقولوا لهم مبروك علينا، وان شاء الله خصنا ندوزو الربع كما قال الاخ، ان شاء الله خصنا ندوزو. وخص سميتو الوراق خصهم يكونوا، راه الورقة هنايا اخيرات واصله 1000 اورو، واش عرفتي شنو هي 1000 اورو؟ 2000 اورو حتى 3000 اورو، والمنصه الشرفيه واصله دابا. وحق الله ما تسني حلوف الا انا تلقى لي واحد السيد دابا قال لك جيب لي ورقة ديال المنصة جيبها لي ب 4 المليون، قلت ليه انا سميتو لقيتها انا راسي وما لقيت حتى ورقة ديال 100 اورو. انا احنا بغينا هي داكشي اللي كاين في الفيفا، داك القانون ديال سميتو ديال الفيفا هو اللي يكون، يحطوا لنا الوراق هنا واللي مغربي هو اللي بياخذ الوراق. و5000 ورقة راه ما منها والو. الناس كما خرجت الجامعة الملكية واحد البلاغ دابا، هي التصويره هذوك الصحافة اللي تيديروا دابا الباجات، تحية للصحافة كلهم، ولكن راه ما كاينش. كما انتم مشكورين دابا راه جيتوا لعين المكان، الجريدة ديالكم راه جيتوا لعين سميتو لعين المكان، راه ما كاين لا 5000 لا 10000 ورقة. وشكرا. واحد النقطة الله يخليك نسيت باش نقولها لك، واحد التشويش كاين، واحد التشويش اللي هما كاين شي ناس كيلبسوا التونيات ديال المغرب، كيلبسوا الناس التونيات ديال المغرب وكيجيو وكيشريو كيشريو les billets بالتونيات ديال المغرب على انهم اساس انهم مغاربة وهما ماشي مغاربة. اي واحد les billets فهمتيني؟ لا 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 لا، الناس يعني الناس اللي راحوا من ال huitième finale اللي مشاو، كاين فيهم الناس اللي الاوروبيين كيشريو هما بزاف ديال les tickets، كيجيو لهنا كيبغيو يردوهم هذوك، يعني ماشي يعاودوا غير يردوهم رسال هما هذوك الناس كيلبسوا التونيات ديال المغرب وكيجي لعندو كيت présenter على اساس انه مغربي، تشويش وكيشري منه ديك ال ticket باش يبيعوا المغربي الاصيل، كيبيعوا له بواحد الثمن اللي ماشي هو دايرة تجارة. وانا عندي وطنية بالنسبة ليا، الله يخليكم. هذا التشويش اللي شاهدناه هنايا في هاد الدوحة كان في السوق واقف، وهو دابا عاوتاني كاين هنا في مكان ديال بيع التيكيتات. الله يجازيكم بخير باش ننتبهوا ليه، الله يخليكم. شكرا. تكلمينا على غلاء التذاكر. خويا تنقول لك السلام عليكم، تنشكر الجريدة ديالكم على هذه الالتفاته هذه ديال السوق السوداء اللي مشتعلة مزيان اليوم، صابحه زعما واحد ال niveau اللي خيالي. احنا والله الا اخي الا بكثر ما فرحنا وسعدنا لتاهل المنتخب الوطني لدور الثمن، بكثر ما طالع لنا الدم بقلة التذاكر، بانعدام التذاكر، من انعدام التذاكر ديال هذا الدور هذا. احنا لا يعقل ان الجماهير المغربية عانت من ظروف المعيشة، من السكن، من تعب الرحلات، وفي الاخر تفاجأ بتذاكر منعدمة. هذا غير معقول. احنا تنطلبوا من الناس المسؤولة، من على راسهم فوزي القجع، باش يخصوا لنا واحد المكان، واحد البيرو هنا في الفيفا، باش une fois اللي عنده passeport خضر هو اللي يستافد من التذكرة ديال الثمن. لحقاش هنا تنشوفوا الناس اللي تتبيع وجوه مكشوفة، راه نجيو حنا الا بغيتي نوريهم لك واحد بواحد، بوجوه مكشوفة خارجين تيبيعوا في السوق السوداء، تيبيعوا ب 1000 اورو، ب 1000 اورو، ب 2000 اورو. لا يعقل انه الثمن النهاية تباع تذكره ب 2000 اورو، لا يعقل. الناس راه 2000 اورو جايبها باش تلقى واحد ما جايبش هذا الثمن هذا، هذا المبلغ هذا باش يعيش، مدوز الشهر ديال المونديال ما عندوش حتى هذا المبلغ هذا. ولا يعقل انه بنادم غادي يضحي ب 1000 اورو باش يدخل يشجع. ونزيدك واحد القضية، راه بغض النظر على الانجاز ديال الوالد الركراكي محسوب ليه ولا اللاعبين، راه جمهور يا اخي، راه هو اللاعب رقم 12. راه لاحظتوا هادشي في الماتش ديال كرواتيا، الماتش ديال بلجيكا، الماتش ديال كندا، خصوصا ماتش بلجيكا، راكم ما كانش الجمهور. نقول لك انا واحد 70% كان الدافع ديال الجمهور هو اللي كان حقق هذيك النتيجة. فلهذا الله يرحم لكم الوالدين، الناس المسؤولة وقفوا مع هاد الناس، هاد الجمهور هذا راه جايين، راه بغاو ديالهم فلوسهم، راه بغاو غير ثمن معقول ويقضيو الغرض. هنا تيجيو تلقاو هنايا التذاكر باثمان خيالية، بمبالغ خيالية، لا يعقل ان غادي يشريها. غادي يفكر. انا تلاقيت مع الناس هنايا تيفكروا شنو هو التفكير ديالهم، هو انه يمشي للملعب باي طريقه كانت وبيدخل ال terrain كيف ما كانت الظروف. يعني هذا ولات نوع من الفوضى، وهذا الشيء راه تيمسنا، تيمس الوطن ديالنا. حنا بغينا نعطيو صوره حضارية كما تعودنا شحال هادي على الجمهور المغربي. الجمهور المغربي جمهور حضاري، جمهور تيشجع الفرقة 90 دقيقة من بداية من النشيد الوطني هو تيشجع حتى لنهاية المقابلة. فالله يجازيكم بخير، وقفوا مع هاد الناس هادو، وقفوا معنا وزايدين. دابا المشكلة هو اللي تنفكروا في هاد الناس اللي جايين في.